عندك زوج gilets. نعم. والاخرى واش؟ الاخرى هاي وراك عطاوني 83، 283. واش فيها زايد عليه؟ تنوض قفله فيها البصمة و boîte manuelle، boîte auto. boîte auto. نعم. هذيك فايته 300 هذيك. قول فايده 300، احنا سمونا دوك 283. اخويا تنورها تشوفوها. ان شاء الله يجيب الخويا. ان شاء الله ماذا بينا احنا. ان شاء الله يجيب لك ربي. ان شاء الله نحن ماذا بينا. انا كيما نقول انا مزناس، ما نقولش هذيك سماسري، واحد من الناس انا نبيع ونشري، هذه هي خبزتي. من خل بدا السوق jamais خدعت واحد، حتى ربي غدوه يشهد علي عند ربي بلي اني ما خدعتوش. والناس كلها روح دور السوق سقسيهم هنا جماعة يقول لك شريت من عنده. نشري من عند الناس ونبيع من عند الناس، normal اخويا، نبيع confiance ونشري من عند الناس confiance، ما نربي في صوالدي ما نحرم صوالدي. عندك الحق. وربي يبارك لي يا اخويا. ان شاء الله. ما طالبين والو، هذه واش طالبين؟ ما يقول لك عبد طالب لا هك لا هك. عادي يعطيني 300 نقول له ما تعطينيش 300، اعطيني اقل. هذا ما سامك ما يعطيك الصحة، احنا ما نقولوش ما هذه خدمتي، هذه خبزتي، ما نخدم حتى في حاجة، نخدم في كيما هذه، ندور في الشيء اللي نقدر عليه. نشري من عند الناس ونبيع من عند الناس، سقسي الناس كلهم هنا، سقسيهم بعد كاين الناس بعت لهم. بعت لهم les slip، بعت البيكانتوات، بعت وين نشاهد هضرتي. فهمتك بالحلال. ودوك هما بعد الناس في الكومونتيرات تسمع بلي اني مشني قاعد نخدع فيهم ولا قاعد، لأن كان نخدع اني ما نجيش كل يوم للسوق. اللي تلقاه يخدع ما تلقاهوش في السوق، تلقاه يبيع خطره زوز يهرب.